Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, on va voir une vidéo dédiée aux élèves de la troisième année collège. Donc on va voir une vidéo خاص التلاميذ ديال الثالثة إعدادي. Donc c'est un cours normalement de langue et de communication. Donc ما عندوش علاقة بلا lecture وما عندوش علاقة بلا production, عنده علاقة بلا grammaire ou bien la communication. من بعد ما شفنا داك لو كور إلا عقلتو ديال accepter ou bien demander, accepter, refuser une autorisation. فهاد الحصة غادي نشوفوا كور اللي كيشبه له واحد شوية inviter, accepter, refuser une invitation. Donc à partir du titre normalement ديال le cours كنلاحظ بأن عندنا trois verbes اللي خصني ديجا نكون كنعرف le sens ديالهم. Donc nous avons le verbe inviter. Donc هاد le cours هذا ديال communication جا après ما شفتوا la lettre d'invitation رسالة ديال الدعوة ولا ديال الاستدعاء. Donc, le verbe inviter, donc c'est quoi inviter quelqu'un? Donc, هو كتستدعي واحد الشخص à l'occasion d'un événement. مثلا كتستدعي واحد الشخص لواحد المناسبة معينة. Par exemple, عندك un anniversaire ولا عندك une fête مثلا شي حفلة أو لا أي حدث معين. Donc, tu invites quelqu'un à venir ou bien à assister à cet événement باش يجي أو باش يحضر لهذا الحدث. Donc l'autre personne soit il va accepter l'invitation et il va يقبل الدعوة ديالك أو لا il va refuser أو لا ما غاديش يبغي يجي بالتالي غادي يرفض الاستدعاء ديالك. نعطيكم غير مثال في الفيسبوك مثلا كنجي أنا كنصيفط لك une invitation باش تقبلني أنني ندخل عندك الفيسبوك ديالك. دونك انت كتوصلك لانفيتاسيون دونك عندك جوج ديال الخيارات سوا tu acceptes ou bien tu refuses سوا كدير لي كونفيرمي وكتاكسبتيني وكنولي بارمي لا ليست ديال لي زامي ديالك ou bien كدير لي روتيري ولا انولي لا دوموند ولا لانفيتاسيون وبالتالي ما كنكونش كنتمي لا ليست ديال لي زامي ديالك. داكور دونك دابا غادي نشوفوا شنو هما لي زيكسبرسيون شنو هما العبارات اللي كنستعملوا باش نعرضوا على شي حد شنو هما لي زيكسبرسيون اللي كنستعملوا باش نقبلوا الاعراض ديال شي حد اولا شنو هما لي زيكسبرسيون اللي غنستعملوا باش نرفضوا داك الاستدعاء وما نقدروش نمشيو ولا نعطيو السبه ولا الى غير ذلك. دونك كيف ما كتشوفوا معايا عطيتكم تلخيص ديال هذا لو كور سو فورم ان بوتي طابلو. هذا لو طابلو نورمالمون فيه نورمالمون لي زيكسبرسيون لي بلوز يوتيليزي لي زيكسبرسيون اللي كنستعملوهم بزاف واللي كنلقاوهم في لي زيكزارسيس. دونك pour inviter une personne. Donc d'abord c'est quoi inviter? Le synonyme d'inviter c'est convier. Convier, inviter c'est un verbe du registre courant, يعني اللي كنستعملوه بزاف. Convier c'est un verbe normalement اللي كيتسمى le registre soutenu. Donc convier كنستعملوه في les lettres d'invitation فاش كنبغيو نتكلموا مع un directeur. فعوض ما نقولوا je t'invite كنقولوا je vous convie. بلاصتو كنديروا vous de politesse. Au lieu de dire je vous invite كنقولوا je vous convie. Bon, inviter c'est convier, c'est prier quelqu'un de venir. Donc انك كتستدعي شي حد انه يجي عندك. Normalement de se rendre quelque part او لا باش نمشيو لشي بلاصه. D'assister à une cérémonie تقدر مثلا تقولوا باش يحضر لواحد الحفله معينه. De prendre part à une réunion تقدر مثلا تستدعي شي حد لشي اجتماع معين. Donc هادو les situations اللي كنقدروا نلقاو فيه normalement هاد le fait d'inviter quelqu'un. Donc pour inviter quelqu'un, nous avons plusieurs normalement expressions. La première il est كنستعملو بزاف je vous ou bien t'invite au à si vous êtes libre. Donc هاد l'expression هي اللي غادي تحفظوها بزاف. Donc pour inviter quelqu'un باش كنبغي نعرض على شي شخص غالبا كنستعملو بعض التعابير انت ماشي مطالب انك تحفظهم كاملين مي تحفظ اللي غادي تصوفي بها راسك في الامتحان ولا تقدر ديرها في اي سيتوياسيون. كنقدروا نقولوا كنعرض عليك جو تانفيت مثلا الا قلت تو انفيت طون امي غدير جو تو انفيت جو تانفيت كنعرض عليك تو. الا قال لك مثلا تو انفيت تي زامي غتعرض على صحابك دونك ما تقول جو تانفيت تقول جو فوز انفيت يعني يا اما كدير تو ولا فو جو تانفيت ولا جو فوز انفيت ديما كنديروا لا بريبوزيسيون ا après le verbe inviter. Genre, donc je t'invite à ou bien je vous invite à وهذه كتاخذها من الموضوع ديالك هادشي غنشوفوه في التمارين وفي الاخر كتقول له الا كنتي مثالي سي tu es libre. هذه بيان سور امتى كنديروا ديال tu الا درنا تو
ولا تكلمنا بلوفو يعني الا كنا كنهضروا مع بزاف غنقولوا جو فوز انفيت ا سي بلاصه tu غادي نديرو vous le verbe être c'est vous êtes واللي بغاتولي avec s à la fin دونك هنا عندنا جوج ديال الا كنا كنتكلموا مع واحد جو تانفيت ا وتقول ديالاش العراضه سي تو اي ليبر الا كنتي مسالي وهنا الا كنا كنعرضوا على بزاف غنقولوا جو فوز انفيت ا ونديروا الموضوع ديال العراضه ونقولوا سي فوز ات ليبر سي بون هذه خاصها تحفظ عن ظهر قلب حيت غتنفعكم بزاف لي زوطخ زيكسبرسيون كنستعملوهم حتى هما ولكن ماشي بصفه عامه هذه كنقدر نستعملها في اي سيتوياسيون ديال انفيتاسيون نقدروا مثلا الا كانت العراضه فيها الذهاب لشي بلاصه نقولوا tu veux aller à bien tu veux aller au مثلا كمثال aller au cinéma بغيتي تعرض لشي حد تمشيو نتا ويا السينما تقدر تقول له tu veux aller au cinéma هو يقول لك وي ولا نو او لا نقدروا نستعملوا هاد ليكسبرسيون ديال سا تو دي دو كنتو قريتوها في الثامنه مع بروبوزي فاش كتبغي تقترح على شي حد سا تو دي دو غادي نورمالمون سي اون فراز انتيروغاتيف مثلا بغيتي شي واحد تعرض عليه باش تمشيو للسينما غتقولوا سا تو دي دالي او سينما ديما هنا كنديروا لو فيرب الانفينيتيف ديما هنا فيرب ما مصرفش كتخلي الانفينيتيف حتى هنايا ابخي هنا كنديروا لو فيرب الانفينيتيف هادشي راه غنشوفوه في التطبيقات الا كانوا بزاف ديال الدراري اللي غتعرض عليهم غدير هنا فو دونك غتقول لهم سا فو دي دالي au cinéma ما تنساش البوان دانتيروغاسيون ça te dirait de تقدر لو فيرب دير ديرو في الكونديسيونيل شويه ديال لا بوليتاس ou bien ça vous dirait de si tu es libre je t'invite à دونك هنا هاد ليكسبرسيون الاولى نقدروا نطلبوا الترتيب ديالها نبداو بهذه الا كنتي مثالي si tu es libre je t'invite à وتكمل الا كنتي مسالي كنعرض عليك اولا الا كانوا بزاف غتقول لهم si vous êtes libre je vous invite à راه بحال ليكسبرسيون الاولى غير كتقلب الترتيب et si tu normalement et si tu vous venez ou bien veniez à la maison donc هذه عندها علاقه الى شي حد بغيتي تقولوا يجي للدار دونك هذه ماشي بصفه عامه et si on fêtait ça donc هنا الا كانت الدعوه عندها علاقه بلا فيت احتفال او حفله ça me fait plaisir de vous recevoir ou bien de te recevoir غيكون ليا نورمالمون شرف وغنكون مسروره انني نستدعيكم اكسيتيرا je serais ravi de t'avoir ou bien de vous avoir invité de t'avoir الى هضرتي مع واحد de vous avoir à dîner دونك نعطيونا مثال الى بغيتي تعرض لشي واحد العشاء laissez-moi vous inviter خليونا اننا نعرضوا عليكم وتكمل الجمله ديالك il faut que vous veniez déjeuner chez nous donc كيخصكم انكم تجيو تغداو معنا ولا تاكلوا معنا دونك هادو الا رحتوا مع دي زيكسبرسيون الاخرين عندهم علاقه بواحد المثال معين مي هاد دو زيكسبرسيون اللي عطيتكم سي اون جينيرال دونك هادو هما اللي خصكم تحفظوهم مزيان سواء كنقول جو تانفيت او كندير لو فيرب ديالي الانفينيتيف ديال الدعوه سي تو اي ليبر ولا نقدر نبدا بهذه الاولى نقولوا سي تو اي ليبر جو تانفيت او ودير الموضوع ديال الدعوه اولا نقولوا واش يناسبك سا تو دي دو كنحفظها ولا سافو دي دو على حساب الا تكلمتي مع واحد ولا بزاف وتكمل الموضوع ديال الدعوه ديالك مفهوم دابا غادي ندوزو اكسبتي او ريفوزي اللي ساهلين سي كوا اكسبتي لانفيتاسيون سي دير داكور وي يعني الا قبلتي لانفيتاسيون تو اكسبت بور اكسبتي اون دي او وي ميرسي افيك بليزير افيك بليزير كنا قريناها مع اكسبتي من قبل ولكن هنا شنو تزاد عليها تزاد عليها ميرسي اون اكسبرسيون de remerciement donc نردو معايا البال accepter ou refuser سواء قبلتي سواء رفضتي normalement tu remercies la personne جميع الحالات قبلتي ولا رفضتي خصك تشكرو باسكو هو فكر فيك وكبر بك وبغى يعرض عليك دونك خصك تشكرو وعاد تقول له واش غنجي او لا ما غاديش نجي دونك او وي ميرسي افيك بليزير سي سامبا سي جونتي سي سوبر سي جينيال رائع جميل اكسترا دونك راه كتقبل في هذه الحاله شويت سي ان تيرم فاميليير اللي كيكون اونتر لي زامي شويت سي جينيال سي مانيفيك بون ايدي شي حد قال لك شي فكره وعجبتك كتقول فكره مزيانه هذه داكور ميرسي داكور جو فو بيان وي جو فو بيان بوركوا با علاش لا انا جاي سي بوسيبل ممكن وانت غتعرض عليا نجي نقصي عندك وناكل عندك كلشي عندكم نقول لك لا نو بوركوا با علاش لا مرحبا volontiers c'est avec plaisir بكل فرح c'est très gentil à toi هذا لطف منك انك تفكرتيني merci mille fois الا بغيتي غير تشكرو لا شكرتي راك tu as accepté je ne sais comment te remercier ou bien je ne sais comment vous remercier
دونك انا الا عرض لك واحد كتقول له ما عرفتش كيفاش نقدر نشكرك ما عرفتش صراحه كيفاش نقدر فوالا دونك بحال فاجئك اكسيتيرا سي تري ايمابل دو تا بار بيان دو فوتر بار هذا لطف منكم او لا لطف منك vous pouvez compter sur moi ou là tu peux compter sur moi تقدروا تعولوا عليا tu peux compter sur moi يا تقدر تعول عليا دونك انا كاين pour refuser une invitation هنا في accepter راه تحفظ جوج ولا ثلاثه اللي غتستعمل ماشي بالضروره تحفظهم كاملين refuser une invitation قلنا ديما في القبول او في الرفض كنشكروا عاد كنقولوا واش ولا لا دونك ميرسي بوكو مي جو نو بو فريمون با كنشكرك ولكن راه ما نقدرش صراحه راه ما نقدرش جو نو بو با جو دوا جو نو بو با جو دوا هو كترفض وكتقول علاش parfois كيعطيك في لا سيتوياسيون que tu refuses et tu donnes la justification ولا كتعطي التعليل دونك كترفض وتعلل دونك كتقول له non je ne peux pas ولا merci mais je ne peux pas كتقول في الاخر je dois réviser mes leçons خصني نراجع الدروس ديالي je dois rester chez moi خصني نبقى في الدار je dois par exemple garder mes petits frères ou bien mes petites sœurs خصني نحضي خواتاتي دونك هنا ملي كتعطي السبب كدير je dois c'est bon je suis vraiment désolé الا كنتي ولد غدير je suis désolé e accent الا كنتي بنت e accent تزيد هذيك ال e ما تكتبوش داك e entre parenthèses je ne peux pas ما نقدرش je regrette اتاسف mais je ne peux pas ce n'est pas possible aujourd'hui هنا مثلا الا عرض عليك شي حل وانت غير داك النهار اللي عندك شي حاجه ولكن غدا ولا بعدا انت معك كتقول له ce n'est pas possible aujourd'hui ولا ce n'est pas possible demain يعني على حساب التاريخ اللي عطاك mais الا كانت اون دات اخرى je suis avec toi dommage je ne peux pas خساره ولكن راه ما نقدرش dommage je ne peux pas malheureusement je suis débordé فاش كنبغي نقول انا مشغول كنقول je suis ديما مشغول ونقولوها في الرفض je suis occupé اللي ديجا كتعرفوها الا كانت بنت راه كتزيد او دو فيمينا ولا كنقولوا je suis débordé عندها نفس المعنى هي ما مساليش ولا كانت بنت كتزيد او ديال فيمينا ولا je suis pris الا كان ولد ولا كانت بنت je suis prise دونك هادو كلهم كيعنيو ما مساليش كنستعملوهم الا بغينا نقولوا راه ما غاديش نجي دونك كتقولوا راني ما مساليش je ne peux pas je suis pris occupé هي اللي شرحنا c'est gentil à toi mais j'ai un empêchement كتقول هذا لطف منك ولكن عندي واحد المانع الا بغيتي ما عرفتيش تقول له شنو السبب اللي عندك بالضبط كتستعمل هاد ليكسبرسيون هذه من بعد الرفض كتقول مي جي ان امبيشمون عندي شي حاجه اللي مانعاني une autre fois peut-être لا ولكن مره اخرى ممكن ne comptez pas sur moi ما تعولوش عليا مثلا جاو عندك الدراري وعرضوا عليك قالوا لك مثلا غدا نخرجوا الرباط ولا غنمشيو لشي بلاصه ولا غنمشيو للغابه وجيتي من الاخر قلت لهم لو كونتي با سور مو لا ما تعولوا عليه كان واحد تقول له كونت او با سور مو لا ما تعول عليه نو جو نيم با سا صافي من الاخر هادشي اللي بغيتي تعرض لي عليه ولا الفكره اللي اقترحتي راه ما كتعجبنيش جو نيم با سا ابسوليومون ماتنون غادي نشوفوا نورمالمون دي زيكزارسيس دابليكاسيون باش نزيدو نفهموا لو كور ديالنا مزيان Très bien, d'abord غادي نشوفوا deux exercices d'application باش نثبتوا les informations اللي شفنا في le cours. Donc la question c'est dit s'il s'agit d'inviter, accepter ou refuser une invitation. غادي نقولوا قدام هاد الجمل واش عندنا inviter ولا accepter ولا refuser une invitation. يقدر يعطيك السؤال بحال هكا يقدر يعطيك طابلو تصوروا معايا في الموحد عباد الله اللي الناس كيتخلعوا منه كيعطيك جمل واجدين كيقول لك ديرهم في الطابلو واش عندنا انفيتي ولا اكسبتي ولا ريفوزي ولا كيعطيك فحال هكا كيقول لك كتب قدام لي فراز هادو دونك هذاك الطابلو اللي عطيتكم في لو كور في الجزء الاول ديال الفيديو خصو يتحفظ ماشي يتحفظ تعقل عليه وصافي يعني هادشي بسيط بزاف بحال هاد ليكزارسيس تلقى عليه في واحد 3 النقاط ولا هذا دونك فابور لا بروميير فراز سي اون بون ايدي تصور معايا شي واحد قال له فكره مزيانه هادي دونك هنا واش كيعرض نو واش رفض نو قبل ماشي بالضروره خصها تكون وي ولا داكور عاد نقولوا اكسبتي كنشوفوا لو سونس ديال لا فراز قالوا سي اون بون ايدي سي اون ايدي دو جيني سي اون ايدي جينيال فكره عبقريه فكره ذكيه فكره رائعه دونك راه قبل دونك هنا شنو غادي نديرو اكسبتي اكسبتي كوا اون انفيتاسيون كتعود على اكسبتي ريفوزي دونك اكسبتي
une invitation. C'est clair. La phrase 2, ça te dirait de venir dîner. واش يناسبكم تجيو تتعشوا. Donc هنا عندنا une expression qui sert à inviter quelqu'un. بغيتي تعرض هنايا على شي شخص ولا رجعتوا للطابلو غتلقاو ça te dirait de ولا ça te dit de. C'est une expression qui sert à inviter quelqu'un. هنا كتعرض على شي حد باش يجي للعشاء. مازال واعد غيجاوبك après واش غيقبل او لا لا. Donc tout simplement c'est inviter. La phrase 3, c'est gentil de ta part. Merci pour l'invitation. كاين اللي غير كيقرا الاول وكيجي يجاوب، لا خصك تقرا الفراز كلها. الا قريتي غير من لهنا لهنا يقدر يبان لك اكسبتي. لاحظ معايا قال له هذا لطف منك، كنشكركم على الدعوه ديالكم ولا كنشكرك على الدعوه ديالك. كاين اللي غيزرب وغيمشي يدير اكسبتي. الا زربتي هنايا غتجيبها في راسك. كمل لا فراز. لاحظ هنايا عندنا مي سي ان مويان كي اكسبريم لوبوزيسيون. غتعرفوا في الدوره التاليه لكن ديما ملي كتكون عندنا لكن راه السياق اللي كان هنا غيكون ضد ديالو في الجمله الثانيه. دوما ولكن غدا جو دوا. لما جو دوا كنعطيو السبب الا ما كناش غنجيو. جو دوا موكوبي دو مون فيس. سمحي لي ولا سمحي لي غدا راه خصني نقابل الولد ديالي. دونك هنا واش غتجي؟ نو راه ما غاداش تجي. دونك اوتوماتيكمون سي refuser une invitation. Très bien. هنا حنا غاديين مزيان. لا فراز 4 دوماج. ديما ملي تقرا شي جمله تلقى فيها دوماج خساره مالوغوزمون لسوء الحظ. هاد دي زيكسبرسيون كيعبروا على غوفوزي على الرفض. دوماج صراحه ما كرهتش خساره بحال هكا فاش كيبقى فيك الحال بغيتي ولكن ما قدرتيش. اون بو روبورتي سا ا بلو تار. عقلوا على المعنى ديال هذا الفيرب هذا تقدروا تستعملوه في الجمل ديالكم ملي تبغي ترفض. واش ممكن اون بو اسكون بو peut-on reporter ممكن نأجلوا ça à plus tard. نقدروا نأجلوا هادشي اللي قلتي المره اخرى. دوماج بغيت ولكن ما يمكنش نأجلوه. يعني هذيك الوقيته اللي بغيتي انت انا ما نقدرش. ربي اللي عالم شي حاجه فوق الطاقه ديالي باش نقدروا نأجلوا. دونك هنا راه كيرفض. دونك سي refuser une invitation. Tout simplement هادشي كتجاوب عليه بالضحك. دوزيام اكزرسيس. هذه الحاله الثانيه اللي كيحطوا في الموحد هذا الدرس هذا لي كور ديال الكومونيكاسيون كيقدروا يعطيونا هاد لا سيتوياسيون انونسي. لا بلوبار كيتخلع من هاد الطابلو. هو الطابلو راه ساهل، يكفي انك تعرف سيتوياسيون تقراها مزيان. لا سيتوياسيون قلنا كتعطينا كي بارل اكي اي لو سوجي، شكون كيتكلم ومع من وعلاش. لاحظ معايا من هنا راه باين ناديه هي اللي غتكلم مع الصديقه ديالها. فوالا علاش غتهضر معاها على لانيفرسير. واش من درس عندنا سي انفيتي. يعني في الطابلو غتمشي تاخذ وحده من الطابلو. ناخذ هذيك اللي قلنا كنستعملوا ديما ملي تلقى انفيت. خذ هذه اللي غنكتب دابا بالحمر كنعرض عليك، ولا تبدا الا كنتي مسالي كنعرض عليك اون فرونسي. سي تو اي ليبر جو تانفيت ا. ما يمكنش نديروها سي فو زيت ليبر باسكو ناديه كتكلم غير مع صاحبتها وحده كنتكلموا بلو تو. دونك هذه قريناها سي تو اي. هذه صافي غير حفظها تنفعك في الفروض. سي تو اي ليبر جو تانفيت. ديما لو فيرب انفيتي كيكون متبوع بلا بريبوزيسيون ا. دونك سي تو اي ليبر جو تانفيت ا. هادشي كامل ما كنكتبوش، كناخذ غير الموضوع هو اللي كنقدروا ندخلوا على لي لونسي ديالنا. لاحظ معايا هنا المناسبه هي لانيفرسير. غتقولها الا كنتي مثاليه جو تانفيت ا كنعرض عليك عيد ميلاد ديالي. دونك هاد الصون غتولي مون. تقدر تقول جو تانفيت ا مون انيفرسير او لا تقول لها كنعرض عليك باش تحضري. عقلوا على هذا لو فيرب هذا ديال الحضور سي اسيستي. حتى هو ديما كتبعوا لا بريبوزيسيون ا. الحضور ا الحفله على فيت دو وعاد تقول عيد الميلاد ديالي دو مون انيفرسير. سي بون. تقدر الا ما عندكش مع الفرونسي تستعمل سي تو ليبر جو تانفيت ا. والصون خصها تربطها مون باسكو انا قلنا ناديه كتعرض على صاحبتها العيد الميلاد ديالها. دابا انت هو ناديه غتعرض على الصديقه ديالك غتقول لها الا كنتي مثاليه اجي حضري العيد الميلاد ديالي باسكو هنا كتكلم حتى بلو جو. دونك صون حتى خصها تولي مون. كون كانت عندنا صا غتولي ما، والا كانت عندنا سي غتولي مي. دو سميره غوفوز لانفيتاسيون. دونك شكون اللي كيتكلم هنا سي سميره. اكي
ا ليلى. دونك سميره غترفض شي اقتراح قالته لها ليلى ولا شي انفيتاسيون ديال ليلى. شنو هو الموضوع ديال هاد الانفيتاسيون؟ الي او سينما اي سو جوستيفي. لاحظ معايا هنا راه غترفض وغتعلل، يعني غتقول لها لا ما يمكنش وغتقول لها علاش. دونك عقلتوا في الطابلو فاش قلت لكم فاش كيقول لك رفض وعلل كنستعملوا اي اكسبرسيون ديال الرفض وكنزيدوا عليها جو دوا، خصني، وكتعطي السبب علاش. دونك هي قالت لك اجي نمشيو للسينما، غتقول لها مثلا ميرسي بوكو. شنو سميت هادي؟ لاحظ معايا شكون اللي كيتكلم؟ سميره مع ليلى. تقول لها ميرسي بوكو ليلى، لكن مي جو دوا، ولكن كي خاصني نراجع الدروس ديالي مثلا، حيت انا قال لك ترفض ميرسي بوكو ليلى مي جو نو بو با. الا قالت لك رفض، ولكن الا قال لك رفض وعطيه السبب علاش غادي تقول مي جو دوا وتعطي السبب، مثلا مي جو دوا ريفيزي مي لوسون كمثال. فوالا هكا غادي نكونوا صحنا لي زيكزارسيس ونهينا لو كور ديالنا. كنتمنى ان ليكسبليكاسيون تكون نالت الاعجاب ديالكم. في هذه اللحظه هذه وانت كتصنت لي ما كرهتكش تهبط دابا، ديجا انت راك مابوني معايا، ولا ما كنتيش مابوني كليكي على صابوني، او ميم طون فعل داك الجرس باش يوصلك اي جديد. راه كيكونوا دروس ديال الرياضيات وديال الفرنسيه وحتى ديال الفيزياء وغادي ينفعوك ان شاء الله مزيان. ما تنساش في هذه اللحظه هذه تهبط دير واحد لايك باش الفيديو يوصل ويتبروبوزا عند معظم التلاميذ ولا غالبيه التلاميذ باش تكون استفاده شامله وعامه بالنسبه للكل ان شاء الله. كنتمنى نكونوا دائما عند حسن الظن ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في اون فيديو جديده. Prenez soin de vous et à très bientôt.